ستراكشر، هي دي بقى المنطقه اللي انا عيب قوي اعلم لك عليها لوحدها واقول لك اتنشن ستراكشر، لازم اجيبها داير ما يدور. بس ده واحد من الحاجات اللي ماسك فيها ايه؟ الاتنشن بوردر اوف تنتوريوم سيربيلار. طيب نخش على الايه؟ على بقيه الفيتريوس بارت اوف تمبورال بون، يبقى بيها دخلنا البوستيرو كرينيال فوسا، بس هنخلصها الاول عشان ما نتلخبطش. طب لو ده الابر بوردر اوف ذا فيتريوس بارت اوف تمبورال بون كان ريليتد تو سوبيرو بتروزال سايت، طب الخط الابيض ده ريليتد ايه؟ انفيريور بتروزال سايت، الخط الابيض الصغنن ده هو صغير قوي فعلا كده. اوكي، inferior border of the vitreous part of temporal bone related to inferior petrosal site. يا ولاد شايفين انا ماشي فورسبس على ايه؟ بس انتوا في ناس قصيرين وفي ناس طوال، انا مش عارف اوريكم صح ازاي. تمام؟ اللي انا عمال امشي عليه بالفورسبس ده السوبيريور اللي بالاخضر، وده الانفيريور اهو. الانفيريور صغنن قوي يا دوبك حته كده وتلاقيها خلصت خلاص. راح هتخلص في الجاجولار فورم بالاماره يعني. تمام؟ الانفيريور بتروزال ايه؟ سايت. اوكي. طيب الفيتريوس بارت اوف ذا تمبرال بون نفسها من ورا بيرسد باي ا فورم اسمه انترنال اكوستيك ميتس. اسمه ايه؟ انترنال اكوستيك ميتس. ندكك السلك جواه كده ونلففها عليكم تاني. انترنال اكوستيك ميتس. internal acoustic means موجودة فين؟ في البوستيريور سيرفيس. أنا بمشي عشان في ناس بتعمل لي كده، فالمفروض كده يعني شفت صح؟ أوكي؟ وصلت؟ ممكن تمسكها كده وتلففها على زمانك بالراحة، بس ما تمسكش السلك. اللي أنتوا هتشوفوه دلوقتي يا ولاد ادي بقى لزمايلك الناحية التانية. خلاص هم دول شافوا على فكرة، أنا وريتهم. البوستيريور سيرفيس اوف ذا vitreous part of temporal bone is pierced by internal auditory meatus. لو كلمة acoustic دي مجعلصة عليك خليها auditory meatus. ايه اللي معدي جوه الانترنال auditory meatus؟ الناس اللي بتشوف تسمعني برضو. facial nerve and vestibulocochlear nerve and labyrinthine artery. يعني ايه labyrinthine دي يا دكتور؟ دي حاجة رايحة على الإير، هتاخدوها في الإير إن شاء الله. labyrinthine ايه؟ artery. حلو. يبقى اللي معدي في الفورامين اللي معدي جوه السلك اللي انتوا بتشوفوه ده فيشل اند فيستيبيولوكوكلير مع لابرنثاين ارتري. نحط اللابرنثاين ارتري على جنب لحد ما خلاص. تمام كده احنا اوريدي دخلنا في البوستيريور كرينيال فوسا، بس انا ليه دخلت بيها؟ عشان اخلص الفيتريوس بارت اوف تمبورال. لو هنتكلم بقى على البوستيريور كرينيال فوسا زي ما احنا متعودين، في حاجات في الميدل، في حاجات على الجنبين. تمام؟ ايه اللي في الميدل؟ تخيلوا معايا ان واحد ركب زحليقه، تمام؟ وبعدين بعد ما ركب زحليقه نزل في بسين مثلا او في اللي هي الملاهي المائيه دي، وركب حاجه كده عملت ممشيات لحاجه ثانيه طلعته. هو ده الميدل بارت اوف ذا بوستيريور كرينيال فوسا. حد فاهم حاجه؟ الكلايبس الاول هي الزحليقه الاولانيه، فورامين ماجنم هو الايه؟ البسين اللي هيركب فيه حاجه. وبعدين الطلعه بقى دي الانترنال اوكسيبيتال كريست مع الانترنال اوكسيبيتال فيرتيبرال. كده خلصت الايه؟ البوستيريور كرينيال فوسا في الميدل. الكلايبس اللي انا ماشي صباعي عليه ده اهو، شايفينه؟ سهل قوي. فورامين ماجنم طبعا ده صباعي معدي فيه. اوكي؟ يبقى كلايبس فورامين ماجنم، بعد كده internal occipital crest internal occipital vertebrae. الانترنال occipital crest اللي انا هلونه بالابيض الثقيل قوي ده، والانترنال occipital vertebrae اللي انا هلونه بالاخضر الثقيل قوي ده. فاهم ولا مش فاهم؟ في الميدل لاين، في الميدل لاين internal occipital crest ابيض، internal occipital vertebrae اخضر. باينين بقى؟ ده حاجات فسفوريه يعني اي حد يشوفها. الدايره الخضراء دي internal occipital vertebrae. اوكي؟ ها؟ حتى شايف وصلت؟ شوف شايف؟ طيب
ده الميدل بارت يبقى كلايبس اتاتشد ليها حاجات مش هناخدها دلوقتي هتاخدوها مع النك related to basilar venous plexus ماشي. طب الانترنال اوكسيبيتال كريست attached to it falx cerebelli related to it occipital venous sinus. طب الانترنال اوكسيبيتال بروتيوبرنس مكانه كده فوقيه او تحتيه او حواليه شويه لو لقيت كده في الامتحان دايره كده في الحته دي بقول لك related structure فانت هتقول confluence of venous sinus اللي هي مكان التقاء الاوكسيبيتال مع الترانسفيرس دي مع الترانسفيرس دي مع superior sagittal يبقى 1 2 3 4 مع ايه كمان؟ مع الاستريت تبقى هي الخمسه بس الاستريت مالهاش علامه على العظم ليه؟ لانها ماشيه بين الفالكس سيريبراي وبين التنتوريوم سيريبيلاي سهله. ده لو يعني واحد حب يعمل لك علامه كده ويعمل لك فيها ايه؟ دي علامه ما انتوش عارفينها بس ما شاء الله كلكم بتقولوها related to confluence of venous sinus اوكي. طب الجنبين عندي فيهم ايه؟ مش انت وصلت للانترنال اوكسيبيتال بروتيوبرنس بص على جنبينه كده هتلاقي سالكس كده وسالكس كده السالكس دي يبقى اسمها ايه؟ ترانسفيرس ودي ايه؟ ترانسفيرس برضه. The transverse sulcus will end in an S-shaped sulcus اسمه ايه؟ sigmoid sulcus اللي هي هتنتهي في فورامين كبير له 3 غرف كده اسمه جاجولار فورامين. يبقى انا بعرف الجاجولار فورامين ازاي؟ امشي مع الترانسفيرس سالكس هتحول تبقى S-shaped sulcus اسمها sigmoid sulcus هتنتهي بين الجاجولار فورامين. ماشي قبل ما اوريكم بقى that اللبس او الايدجز بتاعت الترانسفيرس سالكس مع الابر بوردر اوف ذا vitreous part of temporal bone مع البوستيريور كرينويد بروسيسز كل ده الاتاتشن مارجن بتاع ايه؟ تنتوريوم سيربيلاي برافو عليك. طب الترانسفيرس سالكس از ريليتد تو ايه؟ ترانسفيرس فينوس ساينس. طب السيجمويد سالكس ريليتد تو ايه؟ سيجمويد فينوس ساينس. اتفقنا؟ حلو. طيب نبص عليهم الاول ونشوف الجاجولار فورامين قبل ما نقول اللي معدي جوه عشان احنا قربنا نخلص خلاص. بصوا يا اولاد انا مش هحط السلكه بقى لانه فورامين كبير هحط مين؟ الفورس. هبدا بدول بقى معلش يمين بقى نتيمن شويه عشان ربنا يبارك لنا. بصوا يا اولاد كل واحده منكم هتمسك تسكال او كل جروب خلوا بالكم لا تقع لان انا وقعني مندبل الصبح اتكسر من واحد زمان اسمع عليه مش هسيبك. بصوا يا اولاد هتبصوا على السكال هتشوفوا الترانسفيرس سالكس انا معلم عليه بالاخضر اللي هيتحول هيبقى له اس شيب متعلم عليه بازرق بالماركر ازرق بتاع سبوره وهينتهي في الفورامين اللي انا حاطط فيه الفورسبس اللي هو مين؟ الجاجولار فورامين. يا ريت الموضوع ده يخلص بسرعه شويه. يعني هي جاست نظره كده خلصت. تمام؟ لاحظوا ان الجاجولار فورامين ده هتلاقوا الفورسبس محطوط في حته فيه. ممكن تلاقوا حته ثانيه جنبيه وحته فوقيه لان هو فورامين كبير فيه كذا بارت. يبقى تاني بجيب الجاجولار فورامين ازاي عشان الناس اللي بتتفرج؟ بمشي مع الترانسفيرس سالكس بتحول تبقى سيجمويد سالكس بتنتهي بالفورامين الاخراني اللي هو الجاجولار فورامين. اتفقنا ان الترانسفيرس سالكس ريليتد تو ترانسفيرس فينوس ساينس والسيجمويد ريليتد تو سيجمويد فينوس ساينس. مش طالباها بقى ان انا اعلم علامات هي اوريدي متعلم عندكم وانتوا بتتفرجوا. الجاجولار فورامين معدي جواه حاجات كتير لما نخلص شوفان عشان تركزوا معايا. هي وان شوت يا اولاد بتبصوا بصه بعينيكم كده بتخلص. خلاص كل جروب مع بعض يا اولاد مش كل واحد واحد. دي اسرع من كده لما هنخلص يا اولاد اللي احنا بنشوفه ده نخلص ايه اللي معدي جوه الجاجولار فورامين هيبقى فاضل لنا فورامين تاني تحت الجاجولار فورامين اللي هو الهايبوجلوسال فورامين او الانتيرو كوندايلر كانال ويبقى كده خلصنا الكرينيال كافيتي. ايه اللي معدي جوه الجاجولار فورامين؟ فوق ما شاء الله الاولاد سكانر على طول. بص كده خلص. شفت خلاص؟ مش عايز تفوق؟ واضح؟ بص يا اولاد عدت منك ازاي دي؟ شكلك لسه جاي من ورا. عليا انا وحركاتي. خلاص
بصوا يا ولاد، هو السيجمويد ساركس مش اس يعني، هو يعني اهم حاجه كده عشان زميلكم السكشن ده مش اس. طب انا ذنبي ايه؟ مش انا اللي مسميه. ماشي. طيب جاكولار فورامين ايه اللي معدي جواه؟ لو تفتكروا ان انا قلت لكم ان الانفيرور بتروزال ساينس كانت على اللور بوردر وبيتريس بارتو حاجه قصننه كده. ما هي فعلا لو نزلت معاها هتلاقيها راحت للجاكولار فورامين برضه. يبقى ايه اللي معدي في الجاكولار فورامين؟ انتيريورلي انفيرور بتروزال ساينس رايحه تعدي من الجاكولار فورامين عشان تعمل درينج فين؟ في الانترنال جاكولار فين. طب بوستيريورلي نهايتي ايه ورا؟ ما هو اصلا ده نهايه المطاف بتاع السيجمويد سالكس، صح؟ اللي كان ماشي جواه سيجمويد ساينس. السيجمويد ساينس اول ما توصل للجاكولار فورامين يبقى اسمها ايه؟ انترنال جاكولار فين. ففي بعض الناس ما بيحبوش يقولوا انها باسنج ثرو ذا فورامين، لان هي بيتحول اسمها من انها يبقى اسمها سيجمويد ساينس يبقى اسمها انترنال جاكولار فين بمجرد مرورها من الفوهه بتاعت الايه؟ يعني هي مثلا مش بتعدي وبعدين يبقى اسمها كده. ففي بعض الناس ما بيحبوش انك تقول ان السيجمويد ساينس بتعدي، فانت ممكن تبقى صايع بقى في الاجابه تقول ايه؟ سيجمويد ساينس is passing through the jugular foramen to become the internal jugular vein. حلوه to become دي. يبقى انا بعدي في الفورامين to be او to continue as the internal jugular vein عشان تطلع نفسك من الموال ده. وليه تقول سيجمويد ساينس اصلا؟ ما عندك انفيريور بتروزال وخلاص. تمام؟ طب ايه النرفات اللي بتعدي؟ تاني يا ولاد، السيجمويد ساينس المسار النهائي بتاعها ان هي اللي هتبقى الانترنال جاكولار فين. بيبقى اسمها انترنال جاكولار فين امتى؟ لما تعدي من الجاكولار فورم، يعني لما تخرج من السكال وتطلع على الجاكولار فورم. ففي بعض الناس ما بيحبوش ان انت تقول ان من ضمن الحاجات اللي معديه جوه الفورم من السيجمويد ساينس، لان هي اول ما هتسيبه هيبقى اسمها انترنال جاكولار فين. فهمتوا قصدي؟ يعني انا الفورامين اهو، هي هنا اسمها سيجمويد ساينس، هنا اسمها انترنال جاكولار، يعني هي ما عدتش، هي بقى اسمها انترنال جاكولار فين بخصائص الانترنال جاكولار فين. اوكي؟ فانت تقول ان الحاجات اللي معديه جوه الجاكولار فورامين الانفيرور بتروزال فينس ساينس والسيجمويد ساينس داخله علشان تبقى انترنال جاكولار فين. وصلت؟ ايه النرفات اللي معديه؟ مش احنا خلصنا في الانترنال اوديتوري ميتاس 7 و8، خلصوا في الجاكولار اللي تحتيه 9 و10 و11. 9 و10 و11 في الميدل بورشن اوف ذا جاكولار فورم. في الميدل بورشن اوف ايه؟ يعني النرفات محطوطه في النص كده بين الانفيرور بتروزال ساينس من قدام والسيجمويد ساينس من ورا عشان نفهم الريليشنز ماشيه ازاي. طب الانترنال اوديتوري ميتاس كان فيها ايه؟ 7 و8. يبقى عندي 7 و8 في الميتاس، 9 10 11 في الجاكولار. تحتهم بقى في مين؟ الهايبوجلوس. انا هسيب الفورسبس فين؟ في الجاكولار. بس هبدا بالصبيان المره دي، معلش بقى ده انتوا خذلتوني المره اللي فاتت. هسيب ايه؟ هسيب ايه؟ الفورسبس فين؟ زي ما هو في الجاكولار. وبعدين احط السلكه فين؟ في الهايبوجلوس. يبقى انا فاكرين بتاعت روتاندم اوفال. دلوقتي انا عندي ايه؟ دلوقتي انا عندي جاكولار موجود فيه الفورسبس، هايبوجلوس اللي تحتيه داخل جواه السلكه وقمت مدككها. اللي فوق الفورسبس اللي مش داخل فيه حاجه دي الانترنال اوديتوري ميتس، عشان ما تتلخبطوش. اظن كده مفيش احسن من كده. امسك السكار كده، خد راحتك، خد فرصتك. بصوا يا اولاد عشان تشوفوه كويس هيعملوها تنجنشال شويه كده، ميلوها كده. تمام؟ اللي ما فيهوش حاجه الاوديتوري ميتس، اللي فيه الفورسبس الجاكولار، اللي تحت الجاكولار اللي داخله جوه السلكه ومدككه ده الهايبوجلوس. وصلت؟ عشان تشوفوها كويس تميلوا السكات شويه كده. طيب ايه اللي معدي في الهايبوجلوسال كانال؟ هايبوجلوسال نيرف. تمام. وارتري تاني، برينجيال ارتري اوف ذا اسندنج فارنجيال ارتري. ما خدناش اسندنج فارنجيال، ده احد البرانشات بتاعه الاكسترنال كاروتيد. يبقى هنحطه دلوقتي على جنب ولما ناخده نفتكره. اوكي؟ ascending pharyngeal artery بيديني برانش للمنجيز اسمه meningeal branch of the ascending pharyngeal artery. لكن اللي يهمنا دلوقتي اللي هو مين؟ الهايبوجلوسال نيرف. سهله طريقه الفورسبس واللي مش فيه واللي فيه دي. جميل جدا. يبقى انا عندي الحاجه اللي ما فيهاش حاجه قدامكم ده الميتس اللي معدي فيه 7 و8. الفورسبس في الجاكولار فورم اللي معدي فيه 9 و10 و11.